بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. نحمدك ربنا أن خلقتنا من نفس واحدة، وخلقت منها زوجها، ثم خلقت منهما رجالا كثيرا ونساء، وأمرتنا بالتقوى من قبل ذلك ومن بعد، فقلت: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، فاتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أيها الجمع الكريم من أهالي سنجل عموما، كل باسمه وصفته ولقبه، حياكم الله جميعا، حياكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، حياكم الله وطاب مسعاكم وممشاكم، حيا الله هذه الوجوه الكريمة. أولا أيها الكرام، فإنني بالأصالة عن نفسي وبالنيابة عن أخوي جبر فقهاء وياسين فقهاء، أحييكم جميعا وأتمنى وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يديم أفراحكم وأن يجعل كل ملتقانا على الخير وعلى الأفراح بإذن الله تعالى. إننا اليوم أيها الكرام نلتقي بكم جميعا لنتوج ما اتفق عليه أخوانا جبر فقهاء وياسين فقهاء، ونجتمع لنشهر ما اتفق عليه، ولنبارك لهما الفرح بتقدم ابننا محمد جبر فقهاء لخطبة ابنتنا نسرين ياسين فقهاء. فالفرح أولا وأخيرا أينما كان في هذه البلدة الطيبة، تعودنا أن يكون فرحا في البيت الواحد، لكنه اليوم يكتسب خصوصية لأنه فرح نعتبره في هذه الحالة العريس والعروس على حد سواء منا وإلينا آل الفقهاء. وبالتالي فإنني بالأصالة عن نفسي وبالنيابة عن والدي العروسين وباسمكم جميعا أبارك لهم هذه الخطوبة، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن تكون مقدمة لبيت صالح طيب يبنى على طاعة الله سبحانه وتعالى، على كتاب الله وسنة رسوله، على السكن والمودة والرحمة، وعلى ذلك نطلب منكم جميعا أن تباركوا ذلك بقراءة سورة الفاتحة. مبارك يا أخوان. وصلوا وصلوا هاي حبايبنا، وصلوا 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 هاي حبايبنا، وصلوا كانهم شمس وقمر من السماء نزلوا، كانهم شمس وقمر من السماء نزلوا، وصلوا وصلوا زفوا أغلى الحبايب، وصلوا وصلوا زفوا أغلى الحبايب، واللي غايب بالفرحة ماله نايم، واللي غايب بالفرحة ماله نايم، هيو هيو هاي عريسنا، هيو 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 هيو
يا ابو العريس هي يا ابو النوارة هي يا ابو النوارة يا ابو العريس هي يا ابو النوارة هو هالشب الكبار يا ابو العريس هالشب الكبار هالشب الكبار يا ابو العريس هالشب الكبار هو ماشي رافع راسه ابو العريس ماشي رافع راسه ماشي أبو العريس بين أهله وناسه بين أهله وناسه أبو العريس بين أهله وناسه هو عالحامي وعالحامي سمعونا الزكفة عالحامي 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 سمعونا الزكفة عالحامي يا محلى عريسنا وعروسه بدر التمامي يا محلى عريسنا وعروسه بدر التمامي يابا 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 عالحامي عالحامي سمعونا الزكفة ايه وها هي يا يمه ويا يمه تباهي ها هي يا
وعملنا فيسه. كلها طيب وحنية وعنها ما في بدايل. كلها طيب وحنية وعنها ما في بدايل. ايها هي يما على العروسة. ها هي يما على العروسة. شمعة فارسنا ولها الفانوسة. شمعة فارسنا ولها الفانوسة. ها هي يما على النشمية يلي بواصفها كنا زرعها الغالي مهر المزيونة. زرعها الغالي مهر المزيونة. ها هي يا يمه على القرايب الله يحييهم ما حدا غايب. ها هي يا يمه على القرايب الله يحييهم ما حدا غايب. والله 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 بدنا الليل نشيلها. على
تلقى الفرح عنا والكيف مير علينا يا ضيف يا مثلا بالغوالي مير علينا يا ضيف أهل الكرم والأصالي مير علينا يا ضيف نسحت حلالي يا مالي مير علينا يا ضيف نسحت حلالي يا مالي مير علينا يا ضيف أهلين باللي شرفوا مير علينا يا ضيف يا ضيفنا ما ألقفوا مير علينا يا ضيف ابن الأصايل اللي عرفوا مير علينا يا ضيف عنا الفرح ماله مثيل أحلى بحمان المواويل سهراتنا تشفي الحليل نملاها بالفن الأصيل نملاها بالفن الأصيل ونرقص سوا رقصة السيف ونرقص سوا رقصة السيف تنغني على البدوية كلوا حلالي يا مالي يا حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي تنغني على البدوية كلوا حلالي يا مالي يا مثل بضيوفنا أهل الشرف والبسالة يا حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي فلسطين يا أحلى بلد تاريخ مجدك بلالي يا حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي بعد تراثك محتمي بقلوب كل الأهالي يا حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي سمحات عطول الزمن حامل بفن ورسالة يا حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي يا مرحبا بأحبابنا يا مثل أهل الكرم شرفونا على الشمال وعلى اليمين يا حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي محلى تراث بلادنا بيعيش عطول السنين يا حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي محلى تراث بلادنا بيعيش عطول السنين يا حلالي يا مالي ويا حلالي يا مالي أو أول كلمة من حكيها ذكر الله باديها تحيات ريان ابو الزرب جنين الفرح تبنى يا ناسي هالنور يا هلا بيحبك
نعرف من وسطكم نطلع جماعتنا من يامه كتب مكاتبه
عزمه ولد عمه من خالي لركب خيل وعزم كل الأهالي يا هلا